بابا مسكين كي جا خرج. اه، باباك ما يقدرش، انا j'assistais. ومن بعد؟ ومن بعد là tu me poses une question, je réponds. من بعد comment on a continué قبل l'opération؟ قبل l'opération, comment vous avez décidé de me faire une opération pour mes pieds؟ C'est le médecin qui a décidé. بصح حنا on s'est، شوف نقول لك حاجه، حنا هنايا في الجزائر لازم كلش تجري عليه. انايا شوف، اختك خالتك دليله كانت تقرا médecine، تقرا pédiatrie، جابت لي ال module تاع homéopathie. مازالو خبيتو، قريتو فليتو، قريتو فليتو. ومن بعد انايا de temps en temps y a des émissions في les chaînes étrangères يوروك، parce que نتايا شوف، نتايا ضربت على la chaise باش جبتها، ضربت، je me suis bagarrée باش جبت لك une chaise roulante، j'ai bagarré pour te faire هذاك le corset. C'était trop tard. Normalement, Mais c'était trop tard. l'âge de Normalement 5 هما ans. هنا في الجزائر واش ما كانش؟ 17 ans. هنا en Algérie واش ما كانش؟ ما كانش la prévention médicale. وما كانش le suivi تاني. Le suivi كاين، انا ما عندي ما نهضر على les médecins algériens. انا وين رحت، وين ديتك، j'ai de la chance، وين ديتك j'ai de la parce que نتوما اللي chance. كنتو تجريو، sinon ما إيه. يتبعوش هما. واش نقول لهم ساكن، واش نسمع، نروح عندهم نقول لهم يسيو يديروه لي، ما نكذبش على ربي. كيما وين كنت ندير لك صبابط، كيما وين كنت ندير لك نجيب لك la chaise، كيما وما ضربتش مع اللي يحب يعطيني la chaise، ضربت مع le médecin تاع l'assurance. واش قال لي؟ تخشي من جيبو راح يمدها لي. قال لي مدام، قال لي نتوما تحبوا بكثر من ولادكم في sur des chaises. Je savais pas بلي j'ai perdu la marche après l'opération. Oui، وفي l'opération normalement. J'ai perdu la marche, c'était à cause de moi. Parce que كنت خايف. Non, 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 pas à cause de toi, c'est à cause de هو. Normalement داروا لك l'opération، normalement يقعدوا يديروا لك la rééducation، même هكذاك برجليك ماشي مغلوقه. Chose qu'ils ont pas fait. Non, jamais ما مسوك، jamais ما جابوا لك kinésithérapeute في بيشا، jamais جابوا لك. صافي، نتايا انت كي تقعد في الفراش، myopathe كي يقعد في الفراش il perd. Son muscle s'atrophie. Oui. Déjà هو le muscle ديالو il est faible، وزيد كي يزيد يقعد في الفراش، يقعد في الفراش. J'ai cru à cause de moi كي كنت Non. نخاف. Non, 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 c'est pas à cause de toi. انت même تخاف، انا كنت موراك، انا كنت موراك. انا يا شوف les médecins واش كانوا يقولوا لي، واش قالوا لي كاع، كي les médecins كي Kiné. كي les kinés تاع ارزيو، قالوا لي لو كان كاين médaille اللي نعطوها les parents، نتوما هما الاولين اللي نمدوا لك ال médaille. وقفنا لك يعني كانوا les médecins يسويفيو لو، ماشي يسويفيو، كانوا يسويفيو، ما عندي ما نهضر عليهم. وشنو قلت لك؟ Les moyens في البلاد ما كاش. ماشي les moyens. C'est quoi؟ La prévention. دوك انايا على بالي بلي راح تقعد فوق la chaise. Avant d'arriver à la chaise, il y a des choses qu'il faut faire. Avant d'avoir la scoliose, il y a des choses à faire. Avant l'opération, après l'opération, il y a quelque Des chose à faire. ايه، هما هادو كاع ما كانوش يديروهم. هي دوكا الدواء هادي اللي لقاوها، كانوا حنا شفنا طبيب حنا ما تقول. ما زقاولناش. واحد ما يقولنا. ماشي برك درنا les analyses familiales. J'avais 13 ans après كي درناها. درنا. درناهم في عين نجا si je me souviens. لا لا، ماشي في عين نجا. عين درناهم في بن عكنون. درنا familial في التسعينات هذاك، 91، 90، كيما مات بوضياف، هذاك العام اللي مات بوضياف اللي درناهم. 92. 92، ايه، درناهم هذاك العام. زدنا un an ولا 2 ans، زادت قد كاو جا طبيب يجي من فرنسا، جيبوه لي وطاتي وباتاتي، ديناك، قالنا madame, on a rien à faire. شوفي هو كاينه ما تتشارجي. لا لا. كاين الارقام. اه، هاي تمشي. كي قلت، قالت لنا مادا، قالنا مدام ما عندنا ما نديرو. Quand même نحينا الدم كامل، toute la famille نحات. للان عليك شوف من التسعينات. انا 2020 للان ما جابتليش résultat. هاد الايامات كي قلت puisque هكذايا tu as du mal à respirer وكاع، قلت نديك لبن عكنون. رحت جبت لك rendez-vous، نديك لبن عكنون، شت الطبيبة نعرفها. لا لا، plutôt كي رحنا لهادي العربي، عند الدكتور العربي، ديناك على جال صدرك، قالت لي je vais vous envoyer chez une amie، وانا ديك l'amie نعرفها. كنت نداوي déjà عندها. كنت تجوز عندها. رحت لعندها، شفتها، قالت لي mais moi je ne m'occupe plus de myopathes. قالت لي سنين زكي هديه، même هذيك نعرفها هذيك. اسماء، فكريني في اسماء. ما نقدرش نقول اسمها، نسيت اسمها. أغفي، لا لا، دكتور أغفي وحده. هذيك الاولى اللي بعثتني عندها دكتور لاغابي، دكتور أغفي، وهذيك هذه اللي جزنا عندها نسيت اسمها، دوكا هي بروفيسور. اللي قالت لنا نروحو لفرنسا. ايه، هذيك déjà كي رحت انايا نجيب ال rendez-vous، déjà ما صابتش ال dossier ديالي، ما صابتش. صابت ال dossier واش فيه؟ ما فيه biopsie، ما فيه les photos اللي تصورنا، صوراتك، خاطش كاع tout nu، صوراتك كاع، la scoliose ديالك، كيفاش توقف، كيفاش تقعد. ما كاين les radios، ما كاين le scanner اللي درنا، ما كاين l'IRM اللي درنا. Tout a été perdu. دكتور بروفيسور شاوش elle a tout، ما على باليش ولا نساتهم في فرنسا كي داتهم ولا elle les a perdus في les archives. ما علينا. جينا عند فرنسا، جات الكورونا، سدت علينا ولا؟ اي، قالت لنا كاين دواء، كاين un vaccin. toi ملي قالت لنا كاين ولا كاين؟ Vaccin، je pense. اي، قالت لنا كاين vaccin ولا تشكا، قالت لنا كاين واحد الدواء. Le vaccin هذا il va stopper ma maladie. Pour un certain C'est chaque si c'est le même اللي شفنا في Téléthon، chaque 4 mois تضربي واحد. Je ne sais pas. Je ne sais pas. Il stoppe la maladie pour ne pas باش ال muscle ديالي ما يزيدش يعيا. باش ال muscle ديالك يستاغلي كيما راهو. يقعد كيما راهو. Il va pas s'atrophier. Mais هنايا في الجزائر لازم لي يسعاو un handicapé لي de la naissance. حنا انا من le premier jour de la naissance ما خداوناش بالاخر. Normalement دركا لا لا، دركا ميديرو هكا، donc كيسعاو un problème، le nouveau-né كيسعى un problème، il l'oriente. Mais بصح في les années 85، 1985 كانوا ما يديروا والو. Y avait pas déjà le Téléthon بدا هذاك العام. اه، ما كانوا يديروا والو، ما كانوا يديروا والو. حتى هنا كان تيليطون، حتى حنا جزنا في تيليطون، جزنا في تيليطون. 92. جزنا في 92. تيليطون تاع جزنا après، جزنا après. Je parle تاع تيليطون تاع فرنسا. Spécialement les myopathes. Les maladies neuromusculaires. Spécialement pour des recherches. هذاك بدا en 85 parce que ils ont vu qu'il n'y avait pas de médicaments, il n'y avait rien à faire pour ce genre de personnes, de maladies.